بدنا ننتبه من التمريرات يا شباب. علي حيدر بمرر لعطر. I love this game، حلوة هال fast break. صار لي من اول ال game عم اقول لازم نلعب fast break ضد دفاع المنطقة. اهم محل لضرب دفاع المنطقة هو ال fast break وال block shot يعملوا عطير ماجوك. fast break جديدة، هايك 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 عم ينبش على التمريره، بيعطي عطير ماجوك. عطير ماجوك بيستعرض وبيسجل نقطته العاشرة. جيمي سالم لعطير، حلوة التمريره. I love this game، قد حلوة هالتمريره يا عطير يا ماجوك. rebound لجاد، بمرر لقدام عند كريم زينون، بمرر له اياها لعطير ماجوك، وعطير ماجوك بيستعرض بسجل نقطته ال 15.